وفي ناس تانية بتبقى مستعجله جدا، لكن للاسف بتبقى المشكله عندها كبيره شويه، زي مثلا ان تاخر سن الزوجه كبر شويه وخايفه يجي عليها سن اليأس ويفوتها قطر الانجاب، او الزوج عنده مشاكل سواء في نقص الحيوانات المنويه او غيره، فبيلجأوا لطرق غير تقليديه للعلاج، وهو ده اللي هنتكلم فيه النهارده، زي مثلا الحقن المجهري او اطفال الانابيب. الحقيقه الحاجات دي كلها فتحت ابواب الامل لتحقيق حلم الانجاب والخلفه قدام ناس كتير جدا من اللي بيعانوا في مشاكل في الموضوع ده، لان الحقن المجهري بقت وسيله سريعه جدا ودقيقه جدا دلوقتي، وزيها زي الحمل الطبيعي بالظبط. علشان كده النهارده احنا بيسعدنا وجود معانا عالم كبير في هذا المجال، يسعدنا وجود الاستاذ الدكتور عبد اللطيف سويلم، استشاري اطفال الانابيب والحقن المجهري والعقم. اهلا بحضرتك يا دكتور عبد اللطيف، وسعيده جدا بلقائي مع حضرتك النهارده. دكتور عبد اللطيف، في البدايه كده عايزه اسال حضرتك، ايه هي اسباب العقم اللي احنا بقينا نشوفه دلوقتي، او مش هنقول عقم، تاخر الحمل اللي بقينا نشوفها دلوقتي عند الزوج؟ هو يعني بسم الله الرحمن الرحيم، هو في البدايه بلاش نقول عقم، هو تاخر انجاب. لانه تاخر الانجاب ده برضو عشان نعرفه هو عدم حمل لمده سنه من الزواج، بس بشرط انه يبقى الزوج متواجد، مش مسافر مثلا ولا حاجه، ولازم سنه. ليه؟ لانه لما بنقول انه فترة الخصوبة عند السيدة تقريبا البويضة لما بتخرج بتبقى صالحة لعملية التلقيح لمدة 24 ساعة فقط لا غير، في الشهر كله 24 ساعة. إذن لابد ان انا استنى السنة من الزواج. بعد كده اقول ده تأخر انجاب، وده لما اجي في المجمل اقول نسبته قد ايه، 15 ل 20% من الازواج. لكن ما عدا ذلك معظم الازواج 80 85% منهم بيحصل حمل من في خلال السنه دي. تاخر الانجاب قد يكون السبب في الزوج او الزوجه. وهنا برضو حاجه مهمه جدا، لازم نبقى فاهمين ان الزوج مسؤول عن ما يقرب من 40% من الاسباب، والزوجه برضو مسؤوله عن ما يقرب من 40% من الازواج. يعني الحمل كله مش بتشيله الزوجه زي ما بيحصل. ما هو ده من الحاجات المهمه، لانه هي بتبص تلاقي راحت تكشف وعملت فحوصات وعرضت نفسها لفحوصات، والزوج ساكت خالص على اساس ان هو سليم 100% وما فيهوش اي حاجه، وهو بيحسب كده على المقدرة بتاعته على الجماع وما إلى ذلك. لكن دي حاجة، والحمل أو مقدرته على الإنجاب دي حاجة تانية خالص مختلفة. فعلشان كده لازم الاثنين بالتوازي يمشوا مع بعض، مش واحد واحد، لا. وفي عندنا ما يقرب من 15 ل 20% من الأسباب غير معلومة للطب دلوقتي، وبرضه غير معلومة ليه للطب، لأنه في نقص مهما كان في عملية الفحوصات المختلفة الطبية المختلفة، ما زالت لسه في أجهزة أو حاجات لسه ما اكتشفتش عشان نكتشف الأسباب. ومع ذلك برضو مع دخول تقنية الحقن المجهري والأطفال الأنابيب وكده بدأت بعض الأسباب تتكشف لينا، من اللي هو الناس اللي ما بتنجبش لسبب غير معروف. طب أهم أو أكثر الأسباب شيوعا يا دكتور زي اللي حضرتك بتقابلها يعني في هذا المجال؟ والله احنا في الآونة الأخيرة دي طبعا الرجال بقى كمية جامدة جدا وبدأت تتزايد. قبل كده ما كانش بالكميات دي كلها. إذا العامل الرجل كعامل من العوامل بقى متزايد جدا جدا، وأعتقد أنه ده بسبب التلوث، بسبب الفاست فود برضو، الظروف البيئية المحيطة بينا، الظروف البيئية المحيطة بينا دي كلها أسباب بترفع من نسبة أو بتقلل من نسبة الخصوبة بالنسبة للرجال. طب وبالنسبة للمرأة بقى؟ بالنسبة للمرأة أهم سببين قناة فالوب والمبيضين. إذا قلت المبيض مسؤول عن 40% من الأسباب في المرأة، هقول قناة فالوب مسؤولة عن 40% من الأسباب في المرأة. الاثنين دول مهمين جدا جدا. بعد كده بيدخل عامل الرحم، بعد كده عنق الرحم. دي هي العوامل المهمة بالنسبة قناة فالوب حضرتك تقصد انسداد مثلا فيها أو مشاكل؟ بالظبط كده. قناة فالوب ممكن يكون فيها انسداد، ممكن يكون فيه التصاقات،
ممكن يكون فيها عيوب خلقيه، مش لازم انسداد كامل، قد يكون فيها ضيق في قناه فالوب. لانه احنا لازم برضو نفهم الناس يعني ايه قناه فالوب. أيوة. هو الرحم لو قلنا الجهاز التناسلي العلوي اللي هو موجود داخل الحوض بالنسبة للسيدة، هو بيتكون من رحم، جسم الرحم، ثم عنق الرحم تحت، جسم الرحم، وطالع من الرحم بوقين اللي احنا بنسميهم قناة فالوب. ليها اتصال بالرحم وليها اتصال زي ايدي كده بالظبط، وعامله لها صوابع كده، وده نفترض ان هو ده المبيض. البويضه لما بتخرج من المبيض بتلتقطها قناه فالوب. ليه؟ لانه عمليه التلقيح، التقاء الحيوان المنوي بالبويضه بتتم في قناه فالوب. اذا قناه فالوب دي مهمه جدا جدا، لان هو ده المكان اللي بيحدث فيه التلقيح لاول المطبخ مره. يعني بتاع بالظبط كده العمليه. ومش بس مجرد انها تبقى سالكه، لا، وظيفه. هي لها وظيفه مهمه جدا جدا. السوائل اللي بتفرزها قناه فالوب بتغذي الجنين في الفتره الاولى، وهي كمان برضو مبطنه من الداخل، الخلايا بتاعتها باهداب هنعتبرها زي مثلا اهداب المكنسه يعني كده. فبتزيح البويضه او الجنين الملقح ده الى ناحيه الرحم. إذا لو في أي مشكلة في الأهداب دي أو في وظيفة الأنبوبة أو في الشكل التشريحي للأنبوبة يمنع الإنجاب عند المرأة. إذا قناة فالوب دي شيء مهم جدا جدا جدا. والمبيضين برضو، لأنه المبيض هو المكان اللي فيه البويضات موجودة، والبويضة دي زي ما بنقول هي أساس الحياة، أهم شيء. طب ايه رايك في الزوجين يا دكتور اللي بيبقوا لسه في بدايه حياتهم الزوجيه وبيبداوا ان هم مثلا ايه، الزوجه تاخد موانع للحمل علشان نكون مستقبلنا، علشان لسه شويه كده، ايه راي حضرتك في الموضوع ده؟ يعني انا شخصيا ما احبش كده. ليه؟ لانه هو المفروض الاول يعني ممكن الموانع دي قد يكون لها تاثيرات. لانه ما فيش وسيله منع حمل كامله او مثاليه 100%. ممكن يكون لها تاثيرات، وبعدين هي ممكن تعطل حمل، وبعدين لما بتعطل الحمل قد يكون في أسباب خفية محتاجة علاجات لمدد. فليه هي تحرم نفسها من كده؟ وبعدين الزواج أساسا يعني للإنجاب.